اي مازال حاجه وحده استوس اللي متبعني بشحال هادي جوبونس عارفها اللي تتخليني الحمد لله نطيح غير 500 ولا 600 غرام في الشهر. لا فامي تحسينا بيان وبيان شوفوا قول لي ثاني فيديو تابع على الفيديو اللي قبل ديال لي غوبا كاملين في رمضان تو سامبلومون. دونك ما فيلميتش لكم صحوا علاش قلت لكم لا فيديو ما بغيتش نطولها بزاف ما نفوتش ربع ساعه. احسن صحوا لي الواحد غادي يقدر ياخذ عندك لي ماكرو نيوتريمون كاملين، عندك الفات عندك الكارز وعندك البروتين، وهادشي الواحد كيحتاج. عندك بروتين اسيميلاسيون رابيد وعندك بروتين تتهضم ثقيله. غادي يجمع لك هادشي كامل. انا غادي نادابتيه على حساب لي بوزوين ديالي وانت خاصك تادابتيه على لي بوزوين ديالك. الواحد في لاسيش غادي نقسم الكاربز غادي يطلع بروتين، واحد في بريز دو ماس غادي يطلع الكاربز والبروتين يكون واحد شويه ناقص على الكاربز بيان سور. دونك فوالا هادشي نخليكم نتوما تكلفوا به. ولكن دابا غادي نمشيو ديريكسيون كوزينه نشوفوا هاد الوصفه هادي. دونك غادي نمشيو على بانكيك بروتيني. غادي تكون غير المرحله الاولى ديال الغوبا. عاد مازال غادي نشوفوا شنو غتقدروا تاخذوا مع هاد الغوبا هذا مازال باش تكملوا لي ماكرو نوتريمون ديالكم. دونك بالنسبه للوصفات ساهل. غادي تحتاج هنا الشوفان اللي طحنتو. دونك خديت الشوفان عادي طحنتو عطاني فارين ديال الشوفان بحال قلتي طحين. دونك غادي نكبو هذا هو الاول. هنا عندي 100 غرام. نتوما ديك الساعه غادي تشوفوا على حسب شحال من غرام ديال الكارب خاصكم في الغوبا ديال السحور. دونك انا حاسب داكشي اللي خاصني 100 غرام. بالنسبه للبيض دونك عندي جوج بيضات. غادي تخليو بيان سور الصفر الدهون الصحيه لي بون ليبيد غادي تخليهم. غنحتاجوهم سورتو في هاد لا بيريود ديال رمضان غنحتاجوهم بزاف. دونك داكشي علاش غادي نخليه. هنا عندي جوج بيضات كاملين مع هادشي. بالنسبه للكاربز عاوتاني غادي نزيد وحتى لا تيكستور تتعطي واحد لا تيكستور زوينه لي بانكيك كيخرجوا مزيانين. غادي دير البنان حتى هو كيف قلت لكم البنان غادي تحسبوا واش خاصكم ولا ما خاصكمش. اللي كيحسب مرحبا، اللي ما كيحسبش فاك شي في وجهك. مع هادشي غادي ندير نص كاس ديال الحليب. انا داير نص كاس ولكن عاوتاني خاصك تشوف انت وعينك ميزانك باش تخرج لا تيكستور. ما خاصش تخرج جاريه بزاف وما خاصش تخرج ثقيله بزاف، تخرج بين وبين. كوم سورس دو بروتين اللي حنا غنختارو. دونك انا خديت الايزوسون لاوي. تاخذ لاوي ديالك غادي نمشي على اون سكوب كافيه. داكوغ علاش؟ حيت مازال عندنا لا بروتين غادي ناخذوها حتى هي في الكومبليمون ديال هاد الفطور هذا. حتى من بعد غادي نشوفوا هادشي. دونك انا غادي نمشي على اون سكوب. هنا عندي ديال الشوكولاته تقدروا تاخذوا كيف ما بغيتوا، ولكن نصيحه جربوا هذا فوج بروني خطير ديال بصح. دونك انا غادي نمشي على اون سكوب. الله يرجع شي بركه. دونك كيف شفتوا عندنا كارز بالبنان والشوفان، عندنا بروتين بالواي بالبيض بيان سور وبالحليب حتى هو، وعندنا الفات بالصفار ديال البيض. داكشي علاش نقول لكم ما تلفلوش الصفار ديال البيض. فوالا دونك عندي هادشي. مع هادشي شنو نقدر نزيد؟ غادي نزيد واحد شويه فريمون شويه ديال الخميره. دونك تتشوفوا راها ثقيله مزيانه. دونك الله يجعل شي بركه غادي نخليها بحال هكا. جوج الحوايج اللي ما وضحتش معكم. هذه ماشي لاغوصات اللي تندير ديما اللي مولف تندير ديما. انا تنزيد بلاص باغ اكزومبل ندير 100 غرام ديال الشوفان تندير 50 غرام ديال الشوفان و50 غرام ديال السميده. دونك حتى هي السميده حتى هي رخيصه. دونك ما عندكمش تخافوا ومزيانه زوينه. مي سورتو الا كنتي في لاماس السميده مزيانه. دير السميده ودير الشوفان نص غتعطيك واحد لا تيكستور زوينه. حتى فاش غتاكلها غتحس بها في شكل. هذه مزيانه. ثاني حاجه الناس اللي ما عندهمش المكملات الغذائيه. دونك اللي ما عندوش لاواي وبغا يدير بانكيك بحال هذا باش غادي تقدر تعوضها تو سامبلومون. انا درت جوج بيضات. نتوما تقدروا تكثروا ديروا مثلا جوج بيضات كاملين وديروا جوج ديال البيض تزيدوا معاه ولا ثلاثه البيض. داكشي كامل كيبقى لكم نتوما خصكم تحسبوا شحال ديال البروتين خصكم. ومازال شنو تقدر تزيد كوم سورس بروتين؟ تقدر تزيد بيرلي. دونك تمشي تاخذ بيرلي دو بريفيرونس. تاخذ بيرلي الخضر اللي ما فيهش السكر. تاخذ هذاك حتى هو دير هذا شي جويدات. دير بيرلي واحد ولا جوج بيرلي انت تعرف. داكوغ بلوز امبورطون تعطيك تيكستور بحال هكا ما خفيفه ما ثقيله. تكون بحال هكا شويه ثقيله كوم سا تنفخ. دونك انا درت فيها الخميره جات مزيانه. غادي نخليها واحد قسمين 4 ساعات 3 ساعات تنفخ شي شويه وديك الساعه اتاكيو الضياء. دونك العافيه شاعله. ما تشعلش العافيه بزاف باش ما تحرقش ليك البانكيك ديالك. دونك غادي نقصها واحد شويه. فوالا المقله ها هي. بالنسبه شنو تقدروا ديروا فيها؟ اللي عنده الويل دو كوكو يديرها مزيانه. اللي ما عندوش
دو بريفيرونس دير شويه الحليب علاش؟ غير باش ما تلصقش لك المقله. داكور كيف تتعرفوا تنايا ما نقول لكم زيت العود ما خصوش يسخن، ما كيبقاش مزيان. دونك غادي ندير غير شويه الحليب بحال هكا بدريه. غادي ناخذ لو ميلونج وغادي نديرهم صغار. فوقاش تعرف بان بانكيك طاب وتقدر تقلبو؟ فاش بحال البغرير، فهمتوني؟ فاش كيولي بحال البغرير ديك الساعه تعرف راسك تقدر تقلب. خمسة لي بانكيك. ودابا غير بيناتنا شكون اللي ما كيكرهش يفطر ولا يتسحب بالبانكيك؟ شكون؟ واش غادي نضربوا الرز ودجاج حياتنا كامله؟ بانكيك بروتين يا صاحبي، ما عندك حتى حاجه اللي غدير لك انا والو. وكي شفتوا ما درنا لا سكر لا والو، وصفه رخيصه اللي ما غتقام عليك والو ابار ايزوسون كاين لها الحل ساهله. عطيتكم بعدا كيفاش تعوضوها. واللي باغي الايزوسون راه في السيت ديال كوبروت عندك، تقدر تاخذ ايزوسون ديال 2 كيلو، كيف تقدر تاخذ ديال كيلو ونص، كيف تقدر تاخذ ديال 900 غرام. انا اللي خديت ديال كيلو 400 كيلو ونص. دونك كل واحد وعلى حسب جيبو. اي لي بري اللي دايرين دابا تري انتريسون. مازال ما ساليناش، يلاه دابا طيبنا البانكيك. السورس ديال الكارز يجي طالع اللي انا غادي نخدم بها هي البنان. دونك انا غادي نزوق بالبنان من فوق منها. وانتم شنو تقدروا ديروا؟ تقدروا تعزلوا التمر مثلا. انا عزيز عليا البنان، جو بريفير البنان. نتوما تقدروا التمر تا هو. بالنسبه لاصوص عندك جوج اختيارات. يا غادي دير شوكولا نوار الترا، دونك يكون مجهد، يكون شحال ما كان في البورسونتاج طالع شحال ما مزيان. دونك هذا 72. مي كاين اكثر، الا خديتو الشوكولا نوار ديال 85 احسن عاوتاني كاع. دونك هذا غادي تذوبوه، ديرو غير في الميكرووند مع شويه ديال الحليب باش يكون دايب، وديك الساعه دوز لاصوص ديالك. دونك حتى هو يا با ميو كو الشوكولا نوار، ديما الشوكولا نوار مزيان. سينو الحل الثاني انا غنزيد واحد شويه بحال هكا. دونك الحل الثاني اللي تقدروا ديرو واللي غندير انا حتى هو، غناخذ غير العسل حتى هو سا باس كريم. كراني غير في البغرير صح، وانا تنموت على البغرير سورتو فاش دير العسل بالزبده تذوب. ويلي تتفرق ليا شوميشه، تشوف ليا الحداقه ديال الشوميشه. دونك صافي بالنسبه لاصوص اللي تقدروا ديروا البانكيك. مازال غادي نزيدو سورس ديال الفات ديال الدهون الصحيه اللي هي اوني داكور كوما نقدروش نديرو لافوكا على هذا، مي ماشي مشكل كاين الحل. قديتو ديرو بالكاكاويت ديروه، ما كانش عندكم بالكاكاويت الحل الاخر هي دير الكاوكاو بحال هكا، الكاوكاو مطحون. دونك الكاوكاو معلم الزريعه تنطحنو وانا هو اللي غادي ندير من الفوق. سينو شنو تقدر دير مازال الا كان عندك المود كاجوتي بغيتيها، هي تلوحها بحال هكا طروفه هي طحنها. سينو تقدر تمشي على اللوز حتى هو. دونك حتى هو صافي بارتي ديال حتى هو دهون صحيه. دونك اللوز سوا تاخذوه بحال هكا ايفيلي، ولا تقدروا تاخذوه كامل ولا تطحنوه حتى هو. دونك انا غادي نمشي على كاوكاو هو باش غادي نزوق لي بانكيك ديالي. دونك دو بريفيرونس تمشيو على 20 غرام. الله يرجع شي بركه 20 غرام. انا عندي معذوره. باش الواحد يقدر يدوز هادشي نصحكم تصوبوا ان شيكور دو كازين. احسن حاجه اللي تقدر دير دو كازين. علاش؟ عندك الواي تتهضم دغيا بالايزوسون اللي درنا بها لي بانكيك، وغادي تزيد واحد سورس ديال البروتين اللي تتهضم ثقيله اللي هي الكازين. فرمضان الناس كيستعملوها بزاف باسكو الا تكون صايم نهار كامل تتبقى لك في الدم تدور واحد 8 9 سوايع. دونك الجسم في فوق ما كيحتاج شويه البروتين باش يتنفخ، كياخد من لاكازين اللي عندك في الجسم ديالك. اللي ما عندوش لاكازين شنو يقدر يدير؟ فوق البانكيك يزيد واحد 2 3 بيرلي. وهي جات بزاف مي بون ما عندك كي دير. سينو عندك عاوتاني فروماج بلون، دير ريكوتا حتى هو مع العسل غادي يجي ناضي. دونك فوالا عندك سورس دو بروتين ثقيله وعندك سورس دو بروتين رابيد. دونك محتاج كلشي. غادي تبقى لك قضيه وحده بالنسبه للمكملات الغذائيه. قبل ما تنعس غادي تاخذ، بلاتي نقلب عليها، غادي تاخذ اوميغا 3 اوبليجي. اوميغا 3 عييت ما نقول لكم. اوميغا 3 عندك، وعندك ملتي فيتامين ضروري. ملتي فيتامين كيتاخذوا في الفطور، مع الفطور تاخذوا اوميغا 3. تاخذ وحده في الفطور وحده قبل ما تنعس في السحور. هي ديك تو سامبلومون. اي مازال حاجه وحده استوس اللي متبعني بشحال هادي جوبونس عارفها. كاينه واحد القضيه تنشربها في واحد الكاس الماء اللي تتخليني الحمد لله نطيح غير 500 ولا 600 غرام في الشهر.
ديروا بوز وقولوا لي. A few inches later. يلا مازال تنتسنى، ما بنتوش لي جاوبتو صحيح، قليل اللي جاوب صحيح. يلا زيد. 3:28 a.m. وي لا بلوبار فيكم لقاوها سيل دو مير، ملحه ماشي نابورت كي ملحه. انا غنحطها لكم هنايا، سكرينيوها، سيروا المارجان قلبوا عليها بحال هادي سيل دو مير مكتوبه سيل دو مير. سيل دو مير هذا مزيان كي تندير ليه ساهل. تناخد كاس تندير فيه شويه د الماء شويه وتنخلط واحد شويه ديال الملحه ماشي بزاف غير شويه، تتخلط وتشرب. تتخليك انك تحافظ الماء في الميوسكل ديالك، حيت حنا كيف عارفين في رمضان الميوسكل ديالنا كيخوى من الماء. علاش؟ حيت نهار كامل ما شاربينش، اوني ديزيدراتي، الميوسكل حتى هو كيخوى من الماء. دونك باش تحاول تحافظ عليه او ماكسيموم تاخذ هاد الملحه هادي ديرها في شويه د الماء وتشربها حتى قبل ما تنعس. وبيان سور اهم حاجه قبل ما تهط شرب الماء. شرب الماء، شحال ما قديتي في هاد 8 سوايع اللي تاكل فيها شحال ما قديتي تشرب الماء، شرب الماء. دونك فوالا عطيتكم احسن سحور اللي الواحد يقدر ياخذ. عندك الفات، عندك الجلوسيد، عندك الكاربز، عندك البروتين، عندك لي زوميغا 3، عندك الكاربز في ايجي طالع، عندك الكاربز في ايجي هابط، عندك سورس بروتين اسيميلاسيون رابيد اللي تتهضم دغيا، عندك كازين تتهضم ثقيله، عندك كلشي. انا هاد الفطور هاد السحور كيخليني ما نحسش بالجوع. جربوه ردوا عليا. فيديو غتعجبكم جو بونس. فيديو الجايه غنصوب لكم شيكر ديال صحاب لاسيش، اون روسيت ديال الشيكر اللي الناس داخلين في لاسيش. دونك تابوناو، بارطاجيو لا فيديو، تي بوز بلو تجي معرفاكم. شفتكم في لي فيديو اللي قبل عطيتو لي بوز بلو، تنشكركم بزاف. لاشين خصها مازال تزيد طلع شي شويه باسكو نعست فيها، ويوتيوب ما بقاوش حامليني، ما بقاوش كيريكومونديو لي فيديو ديالي حيت نعست. يوتيوب ما كيبغيش الواحد ينعس. دونك حنا غادي نتقعدوا نعول عليكم نتوما باش نتقعدوا جميع. دونك ميرسي انكم تبعتوا لا فيديو، نقول لكم ا تري بيتو ان شاء الله بون نوفو فلوق.